السلام عليكم من نصن كومبو كونيتشوا إيريتا ديسيو، ورجعت لكم مرة ثانية في فيديو جديد في تصحيح خطأ في الترجمة صارت في الحلقة 10 من الموسم الرابع لأنمي هجوم العمالقة. وقبل ما أبدأ وأتكلم عن الموضوع حبيت أقول لكم يا جماعة ترى أنا ما أتكلم أو أسيء للمترجمين، يعني أقول إيش الترجمة الخايسة هذه، أو قاعد أصيد للمترجمين إيش الترجمة الخايسة هذه، ولا ليش قاعد يغلطوا وجابوا العيد في الترجمة يا جماعة. لا أبدا أبدا، يعطيهم ألف عافية المترجمين. جدا أنا ترى أقدر العمل هذا حق المترجمين لأنه جدا تعب، من دون ما أظنكم كنت بتشوفون أنميات يا جماعة قاعد يترجمون أول بأول، خاصة ترجمة عمالقة يعني يترجمونه بسرعة كبيرة لدرجة أنك أنت تشوفه بعد ما ينزل الأنمي يمكن بساعة ساعتين تشوف الأنمي وصل عندك وهو مترجم. يعطيهم ألف عافية ونشكرهم على الشيء هذا. بس أنا لما أتكلم عن الأغلاط ولا الأشياء هذه يمكن ما يكون هم خطأ، ويمكن الخطأ تيجي من الترجمة الإنجليزية نفسها مرات، لأن أكثر الناس يعني الترجمة الإنجليزي لعربي، وبعض الناس يعني يكون في مدققين لبعض المترجمين أو المواقع يكون عندهم مدققين ناس يفهموا ياباني فيدققوا على السريع لأي ترجمة خاطئة من الياباني للعربي. ما حد يقول لي يا ريت ليش انت ما تترجم من ذا الكلام، ترى والله العظيم اني انا جدا انسان كسلان في الترجمه، ما احب الترجمه، وانا بروحي عندي مقاطع يعني في اليوتيوب يعني اتكلم عن الياباني والاشياء هذه، متكاسل لين الحين منتجها، يعني موجود عندي لين الحين متكاسل اني اترجمها وانزل لكم اياها، لان جدا اكره الترجمه والترجمه المقاطع من ذا الكلام. على العموم يا جماعه خلونا نتكلم عن الموضوع اللي صار والضجه اللي صارت في الترجمه او في اللقطه اللي ناس كثير صراحه صار عليها جدا ضجه، يعني وصلتني لدرجه الناس كثير في الخاص تكلمني وترسل لي منشنات ومن هني، واحد يقول لي يا ريتو يا اخي صلح الغلط هذا، هل هذا صحيح ولا هذا مدري ايش، كثير جدا كثير. فقلت لازم اتكلم عن الموضوع، لو ان الناس يعني لهالدرجه ان الموضوع لازم قاعد يرسلوا لي صوره يعني فيها ترجمه انجليزيه ويابانيه اصليه نفس ما انتم شايفين الحين في الشاشه، وقاعد يقول يا ريتو هل هذا صحيح مدري ايش، وقاعد يعني جدا رسائل كثيره جتني سواء كان في الانستغرام او في تويتر. فقلت اوكي ما دام ان الناس يعني تبغى نتكلم عن الموضوع هذا ليش لا، خلونا نشوف. ورحت شفت، وانا قاعد اشوف يعني البوست هذا قاعد اقرا التعليقات تحت، قاعد اشوف الناس من جد قاعد منضربه، اللي قاعد يقول هذا الترجمه الانجليزيه صح، ترى في المانجا كتبوا نفس الشيء ولا ما ادري. انا كنت اقول اما لهالدرجه يعني لان انا لما قريت يعني الانجليزي واضح انها غلط 100%. فلما شفت الناس كانوا يقولوا مانجا والناس تتعذر في المانجا، بعض الناس اللي شافت مانجا وانا ما شفت مانجا فما اعرف، ففي ناس تتعذر في المانجا فيمكن كان في غلط في المانجا. على العموم لما شفت التعليقات والله العظيم الناس يعني جدا قاعده تتضارب، لا هذا صح هذا غلط، لا اوكي هنا صح، من يعني ما ادري الناس نوعا ما مش مستوعب الموضوع. ولدرجه في بعض التعليقات كانت جدا ضحكني، في واحد كان يقول انه ليش ارمن يقول الكلام هذا عمه ايرين عمه، يا اخي ارمي ما قال اي شيء يصير ايرين ابدا، ما قال ولا شيء. فيا جماعه انا جبت لكم الادله كلها سواء من المانجا من الترجمه الانجليزيه ترجمه عربيه عشان احط لكم كل الادله قدامكم ونفهم ايش الموضوع وايش الصح وايش الغلط. حلوين، يلا خلونا نبدا. اولا نبدا في المانجا اليابانيه، وهذه الصفحه هذه رسل لي اياها احد الاصدقاء اليابانيين عشان اقدر اتاكد هل الكلام اللي ينقال في المانجا نفس الكلام اللي ينقال في الانمي اللي ارمين قاله بالضبط، ولا في تغيير في الحروف ولا اي شيء. فخلونا نقرا مع بعض. وعلى فكره اللي يسال تقدر تقرا، ايوه اقدر اقرا صراحه ياباني فبقرا لكم ونقرا مع بعض. حلو. الجمله الاولى كيوجين نو كسريو نيوشي شتا هيدن نيوا سينتاكشي غارو. بعدين نفس ما شايفين ميكاسا قالت ماساكا. بعدين كمل ارمين وقال شينراي ديكيرو هوكانو داري كاو كيوجين نشتي ايرانو شيسو كيشو ساسيرو سينتاكو دا. حلوين. الكلام الحين اللي قريناه من المانجا اليابانية نفس اللي قاله ارمين بالضبط في الانمي، فما في اي اشكالية يا الجماعة اللي قرأت المانجا لا تسوي فينا ازعاج، نفس الكلام اللي قال في الانمي نفس اللي قال في المانجا بالحرف الواحد. حلوين. اوكي الحين نفس ما انتم شايفين الترجمة الأجنبية 100% غلط. الحين لما راح شفتها اللي قدامكم الحين هذه We have Titan serum now that give us more options. أبدا ما قال كذا أرمين، أبدا ما قال كذا. العربي خلونا نشوف العربي إيش قال أرمين. يملك الفيلق العقار الذي يحول المرء إلى عملاق، لذا هناك خيار. جدا العربي أفضل من الإنجليزي بمليون مرة، يعني هنا 90% صحيح. بس إيش الغلط الواحد؟ انت الحين هنا لما تقرأ صح يعني انت بتفهم الموضوع، بس هنا لما قال لذا هناك خيار، لا مش كذا، مش لذا هناك خيار، لا يقصد ايش يعني لو لذا هناك خيار لما نكمل الترجمة العربي ايش قال هو
قال خيار ايش؟ تحويل شخص نثق به الى عملاق وتوريث عملاق ايرين المؤسس له. فالحين انت لما تشوف اللقطه هذه من دون ما نصلح اي غلط ولا شيء، من دون تصحيح، شو بتفهم ان الفيلق صاروا عندهم الدواء، فبالتالي عندنا خيار. شوف ركزوا، عندنا خيار ان نعطي شخص نثق فيه المصل وبعدها ياكل ايرين وخلاص انتهى الموضوع. كذا نحن بنفهم صراحه. بس ارمن يعني مش كلام ارمن صراحه يقوله، مش هذا ارمن اللي نعرفه يقول كلام ناس كذي ان نحن مدري ايش. لا، شوفوا شو قال ارمن. يعني خلونا نصلح الحين ونقول لكم ايش الصح وايش الفكرة الارمن اللي سواه الخطة الذكية او الكلام كيف قالها بطريقة جدا خطيرة. خلونا نيجي من قبل ما ارمن. ايش السؤال اللي جاله؟ مش اول شيء ارمن قال ان انا وميكاس بنروح لايرين وبنحاول نكتشف نوايا ايرين الحقيقية من ذا الكلام، صح ولا لا؟ بعدين جان افهمه صراحة يا اخي، جان هذا بعد ذكي افهمه. قال له اوكي لو كان ايرين ماشي مع نوايا زيك او يعني مع خطط زيك وهذا ايش بتسوي؟ هنا يجي ذكاء ارمن. يا اخو والله هذا الانسان ارمن دائما والله العظيم من الجزء الاول لين الحين والله يفاجئني دائما بكيف الفطنته وحكمته واشياء اللي يقولها والكلام اللي يفره. والله ترى كلام 10 على 10. يعني تخيلوا الحين لما سأل جان السؤال هذا كان يقدر يقول يعني جوابه سهل، يعني يكون ضد او معه، صح ولا لا؟ يعني بكون ضد ايرين او معه. بس شو سوى؟ لو قال ضد ايرين شو بيصير؟ ميكاسا بتعصب وبيصير في ازعاج في المكان، صح ولا لا؟ يعني الاطراف ما بتكون راضيه. واذا قال معه نفس الشيء، كوني وجان بيقول انتم مجنون، انتم ميكاسا ايش فيكم؟ يعني لسه ما بيوصل لحل. فشو سوى؟ جاب معلومه، او بالاصح خلونا نقول جاب معلومه افتراضيه، يعني هو افترضها في داخله، يعني فكر فيها. قال يا جماعه ترى نحن شو قاعدين نتكلم؟ ترى الفيلق حلو. الحين خلونا نترجم الصحيحة اللي أنا من ياباني للعربي بشكل صحيح. للفيلق اللي صادر أو استحوذ على المصل الذي يحول عملاق خيار. الخيار هذا يا جماعة شو انتسب لإيش؟ انتسب لمين؟ للفيلق. يعني ما يتكلم عن نفسه ولا قاعد يقول يا جماعة ترى الفيلق عندهم خيار. بعدين نيجي نتكمل إيش الخيار هذا؟ خيار تحويل شخص آخر يثقون به حلو إلى عملاق وتوريث عملاق المؤسسة الخاص بإيرين. اوكي، يعني الخيار هذا ما كان يقول لا نحن عندنا خيار او بشكل عام، يعني يعني جمع الكلام قال انتسب حق نفسهم بشكل عام، قال نحن عندنا الخيار ان نحول شخص ده. لا، قال الفيلق ترى عندهم خيار، بما انه عندهم الدواء عندهم خيار ان يحولوا شخص هم يثقون فيه. يعني الجيش نفسه بيختار، مش هم اللي بيختار، لا الجيش نفسه بيختاروا حد يثقون فيه ويحولونه الى عملاق ويرثونه من ايرين. يعني نفس كل مره يعني الجيش هذا يتخذ قرارات جدا غريبة. وهذا فقال الانترنت نحن ايش نتناقش ونتكلم، ترى الجيش اوريدي عندهم المصل وقاعدين يفكرون يعطون حد يثقون فيه. وهذا يعني لا ضد ولا معه. شوف كيف الحكمة، والله انه ذكي هذا ارمن. ومن جد ارمن ما كان بيقول نحن بناكل ايرين ولا نحن بنعطي حد نثق في ايرين بناكله ايرين، ابدا مش كلام ارمن هذا ابدا. فبس هذا هو صراحة التصحيح. وأتمنى يعني الناس اللي راسلتني يعني خلاص الحين رضيتوا بعد ما نزلنا الفيديو هذا، لأن كثير رسائل جدا جتني بخصوص هذه الجملة أو بهذا المشهد. فأتمنى الكل فهم، والسلام عليكم. جاء ما تناه.